مرحبا. في كثير من السيدات بيعانوا من تسريب للبول أثناء الضحك أو السعال أو بذل أي مجهود بسيط، وهذا بيخليهم بيأثر عليهم سلبا بحياتهم الاجتماعية، وبيكونوا عادة خجولات يطرحوا مشكلتهم مع طبيبتهم أو حتى مع أصدقائهم. غالبا بيكون السبب هو تعداد الولادات اللي بتؤدي الى ضعف بعضلات ارضيه الحوض، بتؤدي الى هبوط بالمثانه وقيله مستقيميه. طبعا هبوط المثانه بتؤدي الى سلاسل بول، والقيله المستقيميه بتؤدي الى صعوبه بالتبرز وامساك. العلاج ممكن يكون محافظ وممكن يكون جراحي حسب درجه الهبوط الموجود عند السيده. المحافظ هو بيكون دوائي او تمارين رياضيه خاصه، أو الجراحي اللي هو ترميم أمامي خلفي المتعارف بين الناس باسم تضييق للمهبل، وهو عملياً مو بس تضييق للمهبل، هو إعادة البنى التشريحية للمهبل إلى وضعه ما قبل الزواج، بحيث أنه بنرفع المثانة لوضعها الطبيعي والمهبل المستقيم إلى مكانه الصحيح، وبترجع السيدة لحياتها الاجتماعية وحتى الزوجية طبيعية إن شاء الله.